هل تعلم أن في تلك اللحظة التي تشاهد فيها هذا الفيديو، هناك ملايين الأطنان من الجمبري تتحرك عبر سيور ناقلة في مصانع عملاقة لا تنام، أجزاء وردية لامعة تفرز بالليزر، تقشر بضغط الماء، ويتم تجميدها في أجزاء من الثانية لتتحول من كائن حي إلى منتج صناعي مثالي، جاهز ليشحن عبر المحيطات ويستقر في ثلاجتك. خلف هذا المظهر الوردي اللذيذ يختبئ صراع مدمر بين أساطيل صيد تمسح قاع المحيطات ومزارع صناعية تحشد الملايين في أحواض غارقة بالكيمياء. في عالم المصانع، الجمبري ليس مجرد كائن بحري، بل هو رقم يتم التلاعب بوزنه وحجمه عبر تقنيات الحقن والتجميد المبتكرة. مرحبا بكم في نظرة داخل المصنع. اليوم سنكشف لكم ما لا تخبركم به الملصقات الغذائية. سنشاهد خدع التصنيع التي تجعلك تشتري الماء بسعر الجمبري. فهل تأكل جمبري حقا أم منتجا كيميائيا فائق المعالجة؟ لنكتشف الحقيقة. قبل أن يصبح الجمبري مجرد رقم في قوائم الإنتاج، هو واحد من أكثر الكائنات حيوية وذكاء في أعماق المحيط. هذا الكائن الصغير الذي قد تراه بسيطا يمتلك في الواقع تشريحا مذهلا يجعله ينجو في بيئات قاسية جدا. في قاع البحر يعمل الجمبري كمهندس نظافة للنظام البيئي، فهو يمتلك 5 أزواج من الأرجل للمشي وأخرى للسباحة، وقرون استشعار فائقة الحساسية تكتشف أدنى حركة للفرائس أو المفترسين في الظلام الدامس. لكن المذهل حقا هو قدرته على المناورة، فالجمبري يمتلك رد فعل دفاعي خارقا، حيث يضرب ذيله بقوة تجعله يندفع للخلف بسرعة البرق ليهرب من فكي قرش أو سمكة مفترسة في أجزاء من الثانية. وفي عالم المحيط يتواجد الجمبري غالباً في مجموعات صغيرة أو تجمعات متقاربة بين الصخور والشعاب المرجانية، حيث يقضي يومه في البحث عن الغذاء والمساهمة في توازن البيئة البحرية. ولكن بينما يقضي الجمبري حياته في تنظيف القاع والحفاظ على توازن المحيط، تترصده من الأعلى تكنولوجيا لم تخطر بباله يوماً. تكنولوجيا لن تكتفي بصيده، بل ستغير هويته بالكامل. تبدأ الرحلة الحقيقية من هنا، من فوق أسطح سفن الصيد العملاقة التي تجوب المحيطات مجهزة بأحدث التقنيات. صيد الجمبري ليس مجرد مهنة، بل هو صناعة تعتمد على القوة والسرعة. الطريقة الأكثر شيوعاً والأكثر إثارة للجدل هي الصيد بشباك الجر القاعي. تخيل شبكة هائلة يتم تثبيت ثقالات معدنية ضخمة في مقدمتها، تلقى في الماء لتغوص حتى تلامس القاع تماماً. تبدأ السفينة في التحرك وتجر خلفها هذه الشبكة التي تعمل كجرافة تمسح كل ما يقابلها. الغرض هو إزعاج الجمبري المختبئ في الرمال ودفعه للقفز داخل الشبكة، لكن النتيجة هي تدمير كامل لكل ما يقع في طريقها من شعاب مرجانية وأعشاب بحرية استغرقت سنوات لتنمو. وعندما تصل الشباك إلى السطح ويتم تفريغ حمولتها، يبدأ المشهد الصناعي الحقيقي. الآلاف من قطع الجمبري تتدفق على سطح السفينة، وهنا يبدأ سباق مع الزمن. الجمبري كائن حساس جدا لدرجات الحرارة، وبمجرد خروجه من الماء تبدأ إنزيماته في العمل، مما قد يؤدي لتغير لونه وشكله خلال دقائق. لذلك يتم فرز الجمبري فورا حسب الحجم باستخدام قنوات انزلاقية، وينقل مباشرة إلى أحواض تبريد موجودة في باطن السفينة. في هذه المرحلة تستخدم سوائل تبريد خاصة أو جليد مجروش بدرجات حرارة تصل للصفر المئوي لإيقاف أي نشاط حيوي داخل السمكة. الهدف هو الحفاظ على تلك القرمشة التي تميز الجمبري الطازج حتى يصل إلى المصنع على اليابسة. بينما تواصل السفن صيدها في أعالي البحار، هناك جيش آخر من الجمبري يتم إنتاجه بعيداً عن أعين المحيطات، داخل ما يعرف بالمزارع السمكية المكثفة. هنا يتم التحكم في كل شيء، من درجة حرارة الماء إلى كمية الضوء وحتى نوع الغذاء الذي تتناوله كل حبة جمبري. تبدأ القصة في أحواض ضخمة، حيث يتم حشد الجمبري بكثافات عالية جدا لا يمكن أن تحدث في الطبيعة. ولكي تستمر هذه الأعداد الهائلة على قيد الحياة في مساحات ضيقة، يجب أن تعمل محركات الأكسجين على مدار الساعة لخلق تيار مائي صناعي يحاكي حركة البحر ويمنع اختناق الجمبري. لكن الكثافة العالية تأتي بثمن باهظ. في هذه البيئة المزدحمة تصبح الأمراض والعدوى خطراً يهدد بضياع المحصول بالكامل في ساعات. وهنا يظهر الجانب الأكثر إثارة للجدل في هذه الصناعة، حيث يضطر الكثير من أصحاب المزارع لاستخدام خليط من المواد الكيميائية والمضادات الحيوية التي تضاف للماء أو لغذاء الجمبري لضمان بقائه قوياً حتى موعد الحصاد. الغذاء نفسه ليس عشوائياً،
بل هو عبارة عن حبيبات مصنعة بدقة تحتوي على بروتينات مركزة وأحيانا صبغات معينة لضمان أن يكتسب الجمبري ذلك اللون الوردي الجذاب الذي يبحث عنه المستهلك في السوبر ماركت. وعندما يحين وقت الحصاد لا تستخدم الشباك التقليدية، بل يتم صرف مياه الأحواض عبر بوابات خاصة، حيث يتدفق الجمبري مباشرة إلى حاويات مملوءة بالثلج. هذه العملية تضمن حصاد الأطنان في دقائق معدودة، لتبدأ فوراً رحلة النقل السريع إلى المصانع. هنا لم يعد الجمبري كائناً برياً يصارع الأمواج، بل أصبح محصولاً صناعياً تم تصميمه وتغذيته وفق معايير السوق ليكون جاهزاً للمرحلة الأكثر دقة، مرحلة الهندسة والتصنيع داخل المصنع. عندما تصل الشاحنات المبردة إلى المصنع، يبدأ سباق تقني مذهل. الجمبري لا يمر هنا بعمليات يدوية بسيطة، بل يدخل في خط إنتاج ذكي يعتمد على الدقة المتناهية. أول المحطات هي الفرز الآلي، حيث تقوم أجهزة مسح ضوئي وليزر بتحديد حجم كل حبة جمبري وتصنيفها في أجزاء من الثانية، ففي عالم التجارة الحجم هو المال. بعد الفرز تبدأ واحدة من أكثر العمليات تعقيداً، التقشير ونزع خيط الرمل. على الرغم من التقدم التكنولوجي، لا يزال الجمبري يتطلب لمسة بشرية دقيقة لا تستطيع الآلات إتقانها دائماً. بمهارة مذهلة وسرعة البرق، يقوم العمال بمهام يدوية شاقة، من نزع الرأس إلى تقشير القشرة الصلبة يدوياً، وصولاً إلى العملية الأكثر دقة وهي نزع خيط الرمل. باستخدام أدوات بسيطة وحادة، يشق العامل ظهر الجمبري ويزيل الأمعاء بدقة متناهية تضمن عدم تمزق اللحم الوردي الحساس. هؤلاء العمال هم المحرك الحقيقي للصناعة، حيث يتم فرز كل حبة جمبري يدوياً وتصنيفها بناءً على الملمس واللون والحجم. لكن هذا العمل اليدوي المكثف هو الساحة الخلفية التي تحدث فيها المعالجة الكيميائية الصامتة. فأثناء هذا التعامل اليدوي يتم غمس الجمبري في أحواض تحتوي على محاليل الفوسفات. هذه المادة ليست للتنظيف، بل هي وسيلة صناعية تجعل أنسجة الجمبري التي يلمسها العمال تتمدد وتمتص الماء. الهدف هو أن تزداد الحبة وزناً وحجماً قبل أن تصل إلى الميزان النهائي. بعد أن انتهت الأيدي البشرية من تجهيز الجمبري ومعالجته كيميائياً، يأتي الدور على التكنولوجيا لتوقف الزمن. في الماضي كان الجمبري يتم تجميده في كتل ضخمة، مما يجعل استخدامه صعباً ويؤلف بين أنسجته بشكل يدمره عند الإذابة. لكن اليوم يستخدم المصنع تقنية IQF أو التجميد السريع الفردي. داخل أنفاق تجميد عملاقة، يتم قصف كل حبة جمبري بشكل منفصل بتيارات هواء تصل سرعتها لدرجات جنونية، وحرارة تنخفض إلى ما دون 40 درجة مئوية تحت الصفر. العملية لا تستغرق سوى دقائق معدودة. السر هنا يكمن في الفيزياء، فالتجميد فائق السرعة يمنع تكون بلورات الثلج الكبيرة داخل خلايا اللحم. لو تجمد الجمبري ببطء لتمزقت أليافه ولأصبح طرياً وبلا طعم عند الطهي. لكن هذه التقنية ليست فقط للحفاظ على الجودة، بل هي المرحلة التي يكتمل فيها الخداع البصري للوزن. فبينما يتحرك الجمبري المتجمد، يتم رشه برذاذ ناعم من الماء لتكوين طبقة التزجيج أو الجليزنج. هذه الطبقة الشفافة التي تحيط بكل حبة تمنع جفاف اللحم داخل المجمدات، لكنها في الكثير من الأحيان ترفع وزن الكيس بنسبة قد تصل إلى 20 أو 30%. ولذلك عندما تفتح الكيس في منزلك، تجد كل حبة منفصلة عن الأخرى، لامعة ومثالية القوام. هذا ليس سحراً، بل هو نتاج تبريد هندسي دقيق صمم ليخفي وراءه رحلة طويلة من المعالجة الكيميائية والفيزيائية، وليضمن بقاء هذا المنتج على الرفوف لشهور طويلة دون أن يتلف. بمجرد خروج الجمبري من نفق التجميد، يسقط في الأكياس النهائية، حيث تطبع الأرقام، التواريخ وبلد المنشأ، لتنتهي قصة التصنيع وتبدأ قصة أخرى على رفوف المتاجر. ولكن خلف هذه الهندسة الدقيقة في التجميد والوزن، تبرز قضية أخرى تتعلق بلغز الأحجام التي تراها على العبوات. ففي المصنع، الحجم ليس مجرد صفة، بل هو لعبة أرقام تهدف لتعظيم الربح. يتم تصنيف الجمبري بدقة مذهلة، لكن أحياناً يتم استخدام المحاليل الكيميائية لجعل الجمبري الصغير يبدو ممتلئاً ومنتفخاً ليحاكي أحجام الجامبو، مما يسمح ببيعه بأسعار مضاعفة رغم أن قيمته الحقيقية أقل بكثير. هذا التلاعب البصري يتكامل مع رحلة لوجستية لا تصدق قد يقطعها هذا الجمبري قبل أن يصل إليك.
فمن الممكن جدا أن يكون الجمبري الذي في ثلاجتك تم اصطياده في مياه الأرجنتين، ثم شحن لمسافة تتجاوز 20,000 كيلومتر وصولا إلى فيتنام أو الصين، فقط ليتم تقشيره يدويا هناك، لأن تكلفة العمالة أرخص من تشغيل الماكينات في دول أخرى، ثم يعاد تجميده وشحنه مرة ثانية لبيعه في أسواق بعيدة. هذه الرحلة الطويلة وتكرار التجميد يهددان جودة اللحم وبنيته، وهنا يتدخل الفوسفات مرة أخرى ليعمل كدرع كيميائي يخفي أي تهالك في الألياف ناتجا عن السفر الطويل. ولأن المستهلك يشتري بعينه أولا، فإن المصانع والمزارع لا تترك اللون للصدفة، فالجمبري الذي لا يتناول الطحالب الطبيعية في المزارع المزدحمة يميل لونه للرمادي الباهت، وهو لون لا يغري أحدا بالشراء. لذلك يتم حقن غذائه بأصباغ كيميائية ومواد ملونة تضمن أن يتحول لونه للوردي الفاقع فور ملامسته للحرارة، ليعطيك إيحاء كاذبا بالصحة والنضارة. لكن وسط هذا العالم الصناعي المعقد يظل هناك خيار أبسط وأكثر قربا للطبيعة. بدل الاعتماد الكامل على الجمبري المثلج والمعالج، يمكن في كثير من الحالات اللجوء إلى شراء الجمبري الطازج من الأسواق المحلية، حيث تكون الرحلة أقصر والمعالجة أقل والتحكم في الجودة أوضح. الجمبري الطازج لا يمر بسلسلة طويلة من التجميد وإعادة التغليف، وغالباً ما يحتفظ بقوامه ونكهته الطبيعية بشكل أقرب لما هو موجود في البحر. صحيح أن سعر الجمبري الطازج عادة يكون أعلى من المثلج، لكنه في المقابل يعتبر خياراً أكثر صحة وأقل معالجة، ويمنحك شفافية أكبر فيما تتناوله. اختيارك هنا لا يعني فقط طعاماً أفضل على المائدة، بل أيضاً دعماً لسلاسل إمداد أبسط وأقل تدخلاً صناعياً، حيث تكون المسافة بين البحر والمستهلك أقل تعقيداً وأوضح في المصدر. في النهاية، الجمبري المثلج ليس مجرد وجبة سريعة، بل هو تصويت صامت تمنحه في كل مرة تقرر فيها شراء تلك الأكياس اللامعة. نحن لا ندمر البحار أو نستهلك الكيماويات لأننا جائعون فقط، بل لأننا أصبحنا جزءاً من نظام يقدس الأرخص على حساب الأنقى. اختيارك لعلبة جمبري واحدة قد يبدو قراراً بسيطاً، لكنه في الحقيقة يدعم إما أساطيل صيد تمسح قاع المحيطات بلا رحمة، أو مزارع تضخ المضادات الحيوية في الجمبري. الفرق دائما يكمن في الوعي، في قدرتك على قراءة ما وراء الملصق، وفهم أن الجمبري الذي يبدو مثاليا أكثر من اللازم قد يكون هو الأكثر معالجة كيميائيا. ربما لا نملك القوة لتغيير مسارات سفن الصيد، لكننا نملك قوة السؤال: من أين جاء هذا الطعام؟ وكم كان الثمن الحقيقي لإنتاجه؟ تذكر دائما أن الطعام الذي لا يتلف أبدا يحمل وراءه قصة لم تراها على الغلاف. والآن دورك، هل كنت تعرف أن الجمبري الذي تأكله قد سافر آلاف الكيلومترات وخضع لكل هذه العمليات الكيميائية لزيادة وزنه؟ شاركنا رأيك في التعليقات، فنحن نقرأ كل كلمة ويسعدنا سماع وجهة نظرك. ولا تنسى دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة لتكون معنا في الرحلة القادمة. شكرا للمشاهدة، ونراكم في الفيديو القادم في نظرة داخل المصنع.